واحد الدري دار تجربه اجتماعية في الجزائر باللي راه مغربي وما عندوش دراهم، وكان خدام عند واحد وكلاه في الدراهم، ودروك ما عندوش فين ينعس، مشى ينعس في الزنقة والشتا كطيح. كيفاش غيتعاملوا معاه الجزائريين ملي غادي يشوفوا واحد الانسان ناعس في الزنقة والشتا كطيح عليه؟ هادشي اللي نشوفوه في هذا الفيديو، تفرجوا في الفيديو حتى الاخير. هيا الشتا طيح، هو راه ناعس والبرد وكيدير راسو راه يرجف بالبرد. شوفوا واش غادي يوقف عنده شي واحد ولا لا. اشتركوا في القناة. غادي يوقفوا عنده. انا شفت الفيديو هكا بالخف ما تفرجتلوش كامل. ها هو الدري ديك حبيبنا اش مخصك؟ البرد صح كترقد لهنا يا خو. شو عندي شمين نبات صح؟ عندي شمين نبات خو. ودوك كيفاش تريح هكذا الشتا وكذا؟ راني ريح صح. الشتا هذا ما بعد 60 دقيقة، و60 دقيقة هو في التجربة الاجتماعية زعما راه بازل. والله عنده الصبر زعما في التجربة الاجتماعية والبرد والشتا هو برا بازل. هذا جزائري جات عنده البنت. ها؟ واش بيك؟ والو واش بيك خويا؟ والو سامحيني والو. واش بيك خويا؟ ها؟ واش بيك؟ شوية نبيع. خويا ما تبكيش تعيش. هضر معايا واش بيك؟ انا اختك مغربي، انا مغربي جاي لهنا، كنت خدام من لهنايا. ما تبكيش خويا، لا ما تبكيش خويا تعيش. حوزني حوزني خويا، انا خاوه، حنا خاوتك normal. المغربي خفت ما يعاونونيش. يعاونوك خويا، علاش حنا المغاربة والجزائريين كاع خاوه خاوه. نخدم عند واحد عندكم هنا في الجزائر، نحرق لي البيت تما عندي انا لافا ولات كيما نتوما، عندي بزاف ونخدم في الجزائر. بعد كي يعرفني شغل هو عارفني باللي انا ما كاش كيف نولي، حوزني ودالي دراهمي كامل ودوك ما عنديش من نبات. خويا ما تبكيش تعيش. ما عنديش واش ناكل، عندي 3 ايام ما كليت، راني بلا بلي راني بوا. خلاص دوك نجيب لك، دوك واش تسحق، واش نجيب لك؟ واش تقدري انا هنا. معليش خويا دوك شوف استناني دقيقة، دوك نروح ونولي ياك نجيب لك واش تاكل. يا اخي ما تقلقش خويا. صحيتك صح. والله الا باز عليها الصراحة، وغادي ترجع نصف ساعة وباز عليه زعما راه عنده الصبر في هاد التجربة الاجتماعية. وعلى حسب ما بان لي غير ديك البنت، انا كون كانوا شي وحدين اخرين كون راه حبسوا له. بصح راه الليل، يعني راه الليل والشتا قليل اللي غادي يفوتوا من تما. انا تاع من قبيل هاني جبت لك، شوف ما لقيتش هاي ديك البليغة، هاك البسها parce que لقيتهم كامل مغلوقين، غير هذه اللي لقيتها لك. هاك وهاولي الساندويتش. صحيتي ياك صحيتي والله ما نستاهل. لا مزيان. خايفكم ما تعاونونيش، خاطر الجزائريين ما يعاونونيش. لا علاش الجزائريين ما يعاونوكش؟ الجزائريين normal يعاونوك، على ما يعاونوكش؟ قلت بالك ما يعاونونيش، قلت شه. لا يعاونوك، انت خونا normal. انا ما حبيتش نسرق والدنيا كما ما يديروا، قلت تعاونوه. لا ما تسرقش، ما تسرقش، على تسرق خويا normal، ما تسرقش، السرقة ماشي مليحة، ربي وما يحبها السرقة. لا شفت قلت كيما هذوك اللي يحرقوا علينا تاع الجزائر، قلت بالك تكرهونا. لا ما يغويكش الشيطان خويا وتروح تسرق ياك. وما حنا ما جامع عمرنا ما كرهنا المغاربة، المغاربة دايما خاوتنا. ودوكا وين راح تبات؟ ما عنديش من نبات، انا نخمم من نبات. راك تبات في البرد هكا؟ انا نبات عندي 3 ايام انا هكذا. 3 ايام وانت هكا؟ على بها حكمتك الحمى واقيلا. معليش خويا، شوف دوك انايا عندي صاحبتي، دوك نعيط لها ونشوف ياك، دوك نشوف اذا تقدر تبيتك في دارهم ولا. الو oui ياسمين، ça va très bien et toi؟ والله غير un petit peu على بالك كنت في الطريق تعرفي. سامحيني كنت في الطريق ولقيت واحد مسكين تعرفي مغربي صاري فيه العجب، يبات برا في هادي 3 jours كامل مع شتي الحملة اللي صرات، ولا غريبات برا مسكين. ما تقدريش انتيا، ما تقدريش تخليه تعيشي، بات عندك يا لو كان dépanner يومين ولا حتى نشوفو كيفاش نديرو له. ما تبكيش خويا، ما تبكيش، تعيشي خويا العزيز. والله لا باز. قلت لك هو يبات برا مسكين، ما عندوش وين يبات. لا غادي parce que vraiment واحد العباد كيصرا. Impossible. صح صح، معليش لا لا، خصني نهرب هكذا. عندها. هذه شوف ما عندهاش، تحت لك نشوف لك صاحبتي واحدة أخرى. ما تبكيش، ما تبكيش خويا، تعيش الله يسترك، ما تبكيش. صراحة قارمة. لا لا، ما تخافش خويا، راني معاك وانا يا اختك، انا تاني اختك. اصبر دقيقة نعيط نشوف صاحبتي واحدة أخرى، ولا راح حتى نصيب الحل لخويا. صحيح تاخذي والله ما نسالك. لا لا، وش بيك يا خال؟ قال لك دير الشر ونساه ودير الخير وتفكره. قلباتها هي، دير الخير ونساه ودير الشر وتفكره. الو oui ليلى، salut ça va، ما تبكيش خويا، تعيش تربح الحمد لله. لا لا نبكي، لقيت واحد مسكين تاع الطريق حالته حالة، ما عندوش وين يبات. ما راكي على بالك انايا ما نقدرش نديه للدار والله. ما سمعي، ما كاينش كيفاش dépanner هي لو كان يومين حتى نشوفو. قولي لها الشتا، قولي لها تصب الشتا. معليش خويا كاع يبكي. يومين برك تعيشي. كيعجبني ولا يومين يخدم ويخلصك معليش. لا لا واخا واش تخدم، انا نعطي، انا نخلصك معليش، انا نخلصك ليلة و خلاص. صح صح، دوك نجيبو خلاص، دوك نديماري ليك. صح تعيش اختي، والله ما ننسى خيرك، الله يحفظك ان شاء الله. كيما فتحتي عليه الباب ربي يفتح عليك البيبان. صح صح خلاص خويا، على بالك واش نديرو؟ ارواح معايا دوكا، البس بليغة دوك نديك عند حبيبتي، dépanner ك يومين ولا 3 ايام حتى نشوفو كيفاش نديرو، ياك؟ صحيت اختي، والله ما نسالك، والله ما نسالك، والله ما نسالك. خلاص خويا ما تبكيش، راني صاحبك يا اخي، حل صاي خويا تعيش، ما تبكيش. اروح البس بليغتك، البس. حبيت نقول لك حاجة. نعم. Normal شاركت انا caméra cachée. Non. سبحان الله. لا سمحي لي. Normal نحط الفيديو نديروه هنا في اليوتيوب la chaîne، هكذا نديرو فيديو. ما تبينش وتشي Normal ما نبينوش. صح سقسيك حاجة normal، وشنو الحاجة اللي رجعت تعاوني المغاربة؟ لا علاش؟ Parce que المغاربة خاوتنا، هذه première des choses، وحنا ما عندنا حتى حاجة مع المغاربة، فهمتني؟ Malgré شغل كاين شغل des fois اشاعات يقولوا بلي المغاربة والجزائريين ما يتفاهموش، بصح حنا المغاربة خاوتنا. تجربه اجتماعية واعرة بزاف، عجبني التبوحيط ديالو اللي كيتبوحط، وهي بنت الناس صراحة بكات معاه. تحية لكاع بنات الناس، مغربيات جزائريات، تحياتي لكم ولاد الناس وتهلاو.